النتيجة ها هي تبارك الله. منين حيدتها ها هي. فين ما احتاجينا فليفله غادي نجيو وغادي نحيدوها بحال هكا، بسم الله، ونحيدوها ونديروها في الطاجين ولا في اي حاجه. ونزيدك راها ما كتموتش، فين ما كتحيد كتزيد كتار تبارك الله. كتبغي غير التهلو. انا بامكاني نديرها برا ولكن ما بغيتش، بغيتها هنا تبقى حداهم، حدا الكوزينه، فين ما احتاجوا ليها يدوزوا. بحال هادي باقا ما طابتش، خاصها تولي حمراء بحال هادي اللي نتفت دابا. وبالصحه والراحه، وكنتمنى ان تعجبكم الطريقه. وها انتم فلفله تبارك. وإلا ما بغيتيش تسنى ان حتى دير زريعه وحتى تكبر وبشويه عليك، تقدر تمشي وتاخذها من اي بلاصة كيتباعوا فيها بحال الاسواق الاسبوعيه، كدير 10 دراهم حتى ل 15 درهم. غتشريها وغتجيبها في ميكا وغديرها في شي منبت عندك.